لله على هاد اللحظه، الانسان اللي راه رايح، اي انسان يتمناها، اي انسان يتمناها في حياته، بصح ناقصه شوية parce que كانت رايحة معايا الوالدة ديالي ونحاوها.